بونجور بونجور ومرحبا بكم في القناة ديالي. واليوم غادي نبداو اون سيري ديال ديال المكياج، واللي غادي نبداوها بيان سور باول حاجه واهم حاجه في المكياج اللي هي ليجين. هي واحد النقطه اللي لا ما يمكنناش نحيدوها من لا روتين د المكياج ديالنا، حيت سينو داك المكياج كيولي بلوس نوسيف وكيولي يقتل لابو ديالنا وكيولي حاجه خايبه بزاف البشره ديالنا. و ديك الساعه كيولي المكياج حاجه بلوس خايبه كمزيانه. عليها قررت بانني نبدا السلسله ديال المكياج باول حاجه واهم حاجه بالنسبه ليا هي ليجين، باش كنحافظ على لي بانسو ديالي، على لي برودوي ديالي. واول حاجه بغيت نشاركها معكم في ليجين وهي الطريقه ديال لي ميك اب ارتست ديال الغسيل ديال لي بانسو، اللي هي طريقه جد سهله وباشياء متوفره عندنا في الدار. ما محتاجينش نمشيو نشريو البرودوي ولا نشريو شي حاجه اللي سوفيستيكي ولا شي حاجه اللي غاليه ولا اللي كطلب لنا متطلبات بزاف. وما حوايج عاديين عندنا متوفرين و ميم طون رخاص وكيساعدونا باش نحافظوا على لي بانسو ديالنا، وبالخصوص باش ما يطيروش لهم داك الخيوطه ديالهم. فانا دابا كنجبد اول مكون. فاول حاجه غادي نستعمل في هاد العمليه هي الصابونه ديال الحجره، صابونه ديال الكف ولا الطاوس، اي صابونه عندكم، باش نغسل لي بانسو. كناخذ البانسو ديالي بحال هكا، كنخشيه في الماء، كنفزقو مزيان، كنفزقو في الماء مزيان، ومن بعد كناخذو فازق وكنجي وكندير له هكا كيف ما كتشوفوا. كتلاحظوا بان كيخرج منه كاع داك الشوائب اللي لاصقين فيه. ناخذو من بعد وندير هكا شحال عمر. الوغ كو مي بانسو ما كنستعملهمش اكثر من مره واحده، سورتو لي بانسو طون. اي من بعد غنوريكم كيفاش كندير بالماء. سمحوا لي انا ما مجهداش في المونتاج، اي دوكو كندير هكا و ميم طون كنجي مع الماء. غنحاول ندير لا فيديو كلها دان سول تري، كنجي كنفزك و ميم طون كنكمل نغسل هكا. اخر ايتاب كنديرو كنقلبو واش مازال فيه شي حاجه. هنا لقيت بان مازال فيه، غنعاود نفس العمليه. وهاد المره كنلاحظوا حتى على الصابونه بيضه ما فيهاش داك البيج ديال الفون دو طون ولا هكا. نجي ونعاود نفس العمليه وندير هكا ونجي نغسل يدي. نحاولوا بان الماء ما يكونش سخون، يكون دافئ الى بارد باش الغبا ديالنا ديال البانسو ما كتخسرش. اي غنكمل بنفس الطريقه اللي وريتكم من تحت الماء باش ما كنخلي فيها والو. ليطاب اللي قبل من الاخراني انني كنفض البانسو هكا باش كينشف دغيا، ومن بعد كناخذ البانسو وكندير له هكا على فوطه بيضاء. علاش فوطه بيضاء وماشي من لون اخر؟ باش كيبان لي واش مازال فيه شي حاجه وكنتاكد بانه نقي 100%. اي من بعد كنحطو هكا على العرض، كنحطو على العرض باش داك الماء اللي بقى ما يعاودش يرجع ليا الفوق ديال البانسو، وميم طون كينشف بلا ما كتخناز ليه هاد البلاصه. حتى الا درتو هكا والماء رجع فهاد البلاصه كتخناز ليا. دابا نعاود نفضو باش حتى الا كان شي ماء لداخل، ونعاود ندير هكا ونزلو وندير نفس العمليه لكاع لي بانسو. الحاجه الاخرى اللي بغيت نوري لكم هي شي بانسو باغ اكزومبل ديال الايلاينر، بانسويات ديال الايلاينر ولا اللي فيهم لي برودوي واتر بروف ولا هاد لي غوبيون.
هذا ما يتحيدش ليا بالصابون هاد الحجره، حيت كيف ما كتشوفوا فيه دي باييت ومصاوبه فيه واحد الزيت كيرجع البرودوي واتر بروف. نقدر نحاول هكا، مي غير ينفجوا ليا. ف صراحه سا مارشي، مي نوريكم او كاو درتو شي برودوي اللي صعيب وما بغاش يتحيد. ناخذ زويت روميه ولا زويت روميه ولا زيت الكوكو، منها كنغدي البانسو ديالي سورتو لا كان دي بوال ناتوريل. هذا مثلا سانتيتيك، انا ما كنستعملش لي بوال دانيمو باغ برانسيپ، كنحاول ناخذ اون بون كاليتي ديال السانتيتيك، و كنجي بزويته بلديه كنغسلوه مزيان يشو كيخرج كلشي. غنغسلو في الجهه الاخرى من هنا، ونعاود نفس العمليه باش نحيد حتى دوك لي غيست ديال الزويته بلديه ولا زيت العود. فغادي ندير نفس العمليه اللي درت مع البانسو الاخر. غنحاول نغسل مزيان، نوريكم كيفاش كندير تحت الماء. كنبقى ندير هكا باش ما كيبقى ليا والو لداخل، ونعاود نفس العمليه مع الفوطه كيف ما قلت لكم. ندير هكا باش نشوف واش باقي ليا اللون، اي هكا ونحطو اوريزونتال. اي اخر مرحله هي لي زيبونج. كنشد هاد الصابونه كنجي كنفرك عليها هكا من كاع الجهات، بيان سور بعد ما فزقتو شويه، ماشي فزقتو بزاف باش يبقى يشرب ليا داك البرودوي ديال الصابونه، ولا نفزقو ونعصرو وعاد ندير هكا باش يبقى يدخل لي البرودوي ديال الصابونه لداخل. الا لاحظتوا شوف، وانا كنأكد لكم بان ما عمري ما كان يوتيليزي بلوس كون سول يوتيليزاسيون افون دو لي لافي. كيكون داكشي لداخل لي بكتيري ولي جيرم اللي مجموعين لداخل، البكتيريات والميكروبات اللي مجموعين لداخل انكرويابل. خاص ديما نغسلو نو بانسو. الناس اللي كيستعملوا لي بانسو ديالهم للاستعمال الشخصي على الاقل مره في الاسبوع، والناس اللي ميك اب ارتست اللي كيستعملوه كاع لي كليونط، خاص لكل كليونط بانسو بروبر، حيت كاين واحد الخطر كبير ديال انتقال مشاكل البشره، ولا لي بانسو ديال لي ليفر كاين خطر كبير وحده تكون عندها اخباس اللي هي حبوبه ديال السخانه، ولا فمها مشرق ولا هذا، نمشيو نهزو نفس المرض اللي عند داك السيده الاخرى. ولا ايضا البانسو ديال الشفار كيف ما كتشوفوني ديما كنستعمل على مي كليونط ولا مي موديل ان غوبيون، هادوك اللي دايرين بحال الماسكارا وما كيتلاحوا. ما انا ما كنلوحهمش، كنشدهم وكنعاود نغسلهم هكا بنفس الطريقه. كنشد كندير هكا وهكا وكنغسل مزيان هكا، وكنعاود نفس الحاجه مع الفوطه. نرجع نوريكم كيفاش خرج ليا البيوتي بلاندر ديالي ونكمل هذا. البيوتي بلاندر خرج لي هكا، مازال خاصني نفركو شويه، ماشي نفركوه، نبقى نعمرو ونخويه من الماء، نعمرو ونخويه بالماء. الماء ديما دافي ماشي الماء سخون، باش ما كيخسرش ليا لي فيبر ديال اللي كاينين لداخل ديال البيوتي بلاندر ولا ليبونج. اوكي تتولي كلها نقيه هكا، اي كنعصرها مزيان، اي كنحطها حتى هي على لا سيرفييت باش تنشف على خطره. لا جو بونس كو وريت لكم كيفاش كنغسل كاع مي بانسو، ولا بروشين فوا غادي نديرو الماكياج دو باز اي كيفاش نفهمو لي مورفولوجي دي فيزاج، كيفاش نتعاملوا مع كل تيب ديال الفيزاج على حساب
على حساب الحروف ديالو، على حساب الدوره ديالو، اين ماكياج يتادابط عليه. نشوفكم ان شاء الله المره الجايه، وما تنساوش ديروا لايك وابوني. ميرسي انفينيمون.